شتو احنا هلا موجودين بالارض، هذا من فضل ربي. آه، طبعا قاعدين هون الشباب الطيبة تبعوتي، قاعدين عمير مسترخيين. طقس كتير حلو يعني. حاولنا نزرع بطاطا لنشوف شو رح يطلع معنا. نبتت الورد، وكمان نبت عنا شوية شو اسمه توم. زائد 18 درجة الحرارة، وشوية مطر على شوية، لا التلج ما في، خلصنا. يعطيكم العافية. شو تلج ما تلج؟ ناديوشا، ناديوشا، شو عم تعملي؟ نادية، نادية خلص حاطة دابة، خلص حاطة دابة بداب الخشب، بدها تقعد. يلا قريبا رح اعمل لها محل تقعد فيه مشان تلعب. نادية. يلا روحوا طيروا، باي.